مسرحيات كرتونيه. شنو هي مسرحيات كرتونيه؟ انا وقت اللي حكيت في تونسي.com حكيت على الطفولة اللي عشناها، ثم برشا حاجات غالطه، برشا حاجات غالطه. اش معناتها نعطيك كف سروالك يترخف؟ بالله بس لا بالله لحظة، لا لا، ثم حاجات graves graves على المهم واحنا صغار ويحبون نطلع شجاع، نعطيك كف سروالك يترخف عليه. انا نحكي لك حكاية خشمك براي، شنو هي المساط هذيك؟ مش كنا المبدع بالله. نعطيك فازات اخرين باهي سيدي. نعطيك بونيا نجيبك في بولونيا. تصاور واحد حلبت زكار يروح. شنو هي هذيك عليه؟ شنو اين الجانب البيداغوجي في التصاور؟ باهي سامحني نعطيك حاجة، نقول لك حاجة، ثم الساعة اغنية تنبأت بالشيء اللي عايشينه تو، وكان نقول لك ما تدوخ، غنيناه 35 سنة التالي، تعرف شكون الكلمات؟ بيب بيب عم حبيب هز مرته للطبيب اشرالها دبوزه حليب. عم حبيب كان يعلم اللي الحليب باش يتقطع بعد 35 من 35 سنة ماناش يلعبوا الناس بكري مش normal، فهمتني؟ انا حكيت على ال dessin animé وما بدا تاثيره على الطفل. انا صاحبي انا نتفرج الكابتن ماجد قتلني بالكذب، قتلني بالكذب الكابتن ماجد قسما بالله يا نوفل باش يلعب centre قعدت 3 جمعات عامل هكا واحل، عامل هكا اغزر الساعة الكذبة الكبيرة واحد. الكابتن ماجد عامل هكا غمض عينيه، الساعة جوارات كل واقفين، قالوا لحظة ماجد راهو يخمم، قاعد يخمم، الناس كل عاملين والله الناس كل عاملين هكا. ماجد جاب شوط الكورة، تعرف قال؟ قال ساسجل هدفا في مخه في قلبه قال. والله يا نوفل بسام، ثم واحد اسمه بسام، كابتن بسام قاعد على السور من غادي الاخر تو قالها في قلبه، بسام عمل لك لن تسجل يا ماجد. يا معلم كيفاش سمعوا بسام ساعة ليه؟ وشوف بصراحة الكابتن ماجد شاط الكورة وثم بنيه مغرومه بالكابتن ماجد عملت له faux profil يا ودي حاله. يا فريق المجد، يا فريق المجد، فريق المجد، عبدته برجت له الكابتن بتاعه شاط. اسمعوا لا هذه بالحق صايرة بالحق. الكابتن ماجد شاط شوطه قال انا لك يا ياسين، هيا ما نجيش نعملها، عملها هيا. قلت لك 3 سنين اختي عرست، بابا خرج retraite، حاجة grave grave، فهمتني؟ اسمعني، شاط الكورة، مشيت الكورة، الجوارات الاخرين الديفونسيرات تاع الكابتن بسام، الكورة متعدية، الساعة الاولانية عملت التو واحد غادي apparemment، والاخر بجنبه عمل لك الكره متعدية، الاخر بجنبه عمل ها. اسمع ايش قال، عاد قال جملة تاريخية للموت ما ننساهاش، عمل لك ها انها تمر، يمر عيش انها تمر. وهو شو الفازة؟ يبداو لنا بال dessin animé مدام، فهمتني؟ يعدوا لنا كورة هكاك dessin animé باش نهار اخر كي وزير يقطع بشوية فلوس وكذا، الشعب كله عمل ها انه يمر، فهمت؟ والله والله donc انا قلبي معبي نحب نزيد نحكي شوية. اي تفضل. باهي اختارنا من الكابتن ماجد والكابتن وليد، ها الكره جاية ماشية للبار، وهو اش نحكي لك؟ اش نحكي لك؟ 4 سنين 3 سنين قال لا لا مدي يجري على ما خلطت البار اللوحة. والكابتن وليد اختار من الكابتن ماجد. خويا ثم حاجة اخرى grave، الحاجات اللي تفرجنا فيها من قبل، فهمني؟ à part ان قطع ان جو صرفه قطة صرفه جو ا اي او، ايش معناتها؟ الله اعلم. على الحيط هذيك ده اختاري من هذيك شكلي شكلها فاطمة السرقاء، شكون قال لك فاطمة السرقاء؟ اختاري من هذه عصفور فوق الشجرة يحسب حتى الحشرة، وعليه يحسب الساعة عصفور علاش يحسب؟ تي برا طير يا معلم والله يا لو شيء يقهر. وبعد يقول شدوني ودرجوه عصفور، تي برا هذه شنو؟ طابع هذه الدوخ، طابع سكر في الكياس يحسب حتى ال 11، علاش مش 8؟ اختاري من هذه برجولية. انا اكثر واحد يلزم الساعة يعملوا له حل بالرسميه. عندك zéro الساعة zéro علمني البهام، انا zéro خويا، هو zéro zéro يكمل القضية نتاعو، يطلع على البركون يكمل القضية، كل ما ينقز يا نوفل والله كل ما يعمل هكا يجي على الحصان بالضبط. لا نهار فاتوا لا نهار جاب مخر. جربت هذه قسما بالله، عندنا زيتونه في البلاد في المدنين وعندنا جحش، رجعت الجحش والله وانتش فوق الزيتونه zéro الجحش هو مشى déjà عنده لا انطلق طلع مش هو الجحش اللي مشى اللي يركز حصيل. واحد اخر زاد قهرني على الاخر، جاكي شان. كنت مغروم نكري في الفيديوهات قبل. وانا مغروم بك السروال بوغار قبل، تعرفوا؟ oui، السروال بوغار. صندال نيلون بلاستيك هذاك، كي تنحي تبقى بلاصتك. والله اسمع، عملت عمايل مش احنا الساعة تراس في ساقيك. بالله سامحني، يحبوا يفرقونا هما تو، والله grave. اما احنا التوانسة الكل عشنا نفس الحاجات. باش نعطيكم حاجات، كان كلام صحيح قولوا صحيح. ثم حاجات عملناهم التوانسة الكل اليوم مش فاهمينهم. مثلا ما ثماش تونسي اصيل ما دمغش واحد ولا تدمغ وما حطش البن. البن علاش؟ الله اعلم. لو في الخير هذه انا اليوم مش فاهم علاش البن. البن نتاع القهوه. اي باهي، البن على ما تفهمش علاش. ما ثماش تونسي ما قراش، سواء في الابتدائي ولا في الثانوي، ما خداش ستيلو فرغوا المصراوه. يا معلم، الناس كلها عورناها. ما ثماش ستيلو، ما ثماش ستيلو، ما هو بالعكس تونسي ولا ستيلو بصراحه، فهمني؟ ما ثماش تونسي ما خداش ستيلو وحشاه في شريط وبدا يدور. كل لحظات تذكروها، الشريط كي تبلع. كاسيت القديم. بعد ثم حاجات vraiment تاريخ مشترك. صحيت. ما ثماش تونسي الساعة ما خداش سروال الجين قصوا في الصيف شورت وعملناها بكل واحد، تذكرها؟ اسمعني، بالجبال يا ودي ثم حاجات مش normal. ويني هذيك؟ ويني يا حسن يا حسن؟ فهمتني؟ عندك جاكي شان زاد لا احترمه، خاطر جاكي شان لا والله لا نحترمه ونقولها له. ويني كاميرا؟ هاو جاكي شان، ما نحترمكش خويا، OK؟ خاطر جاكي شان ضريتني على الاخر على الاخر. خاطر مرة جاكي شان جاب له ال maître نتاعو دلاعه، رينيه بومبا على صوابعه هكا، عمل بومبا على صوابعه. والله يا نوفل. ليش عملتها؟ جا لا جاب دلاعه مالك نقبها دلاعه. جربتها بابا، جايب دلاع ليبيا كل عرفتوا يا ودي بمطرقه ما يتقصش، ومن غير ما سخنت يشوف ما عملت اقعد غادي. ليه؟ ليه؟ بيت ديكامتر مربع علاش قريناه يا سيدي؟ انا تجاوبوني، 10 ملايين تونسي علاش قرونا الديكامتر مربع؟ يا ودي التونسي maximum حلم حياته 120 متر مربع يسكن فيه، تقري فيه في الديكامتر مربع الوين خساير؟ قري اربعة من الناس ينجموا يوصلوا للديكامتر مربع. باهي باهي، e accent aigu علاش تقريني فيها؟ على فا جنيه، على فا e accent aigu هذيك، والله كليت على تريحتين هذيك. يا سيدي انا قاري نعرف مثلا، اعطيني فازة بال e accent aigu تي حاسيلو، ما عليناش. يا سيدي انا قاري ال e accent aigu نعرف نكتب، وفي عركة لحمه عركة في الحومه وجاني واحد راسه قدك واعطاني دماغ، نقول له والله à la fin e accent aigu. ثم حاجات لازم بصراحه. وشنو هي مدرسه الحبيبة من بيتنا قريبه؟ بالحق شنو هي مدرسه الحبيبة من بيتنا قريبه؟ هذه ثم مدارس اليوم 6 كيلومتر على الدار. وانا الفتى النظيف مهذب، هذا مهذب. لا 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 لا. voilà تبدا خنينته هكا ويغني مهذب ولطيف c'est vrai. والأو ماكشي بك تونس كنت تغني فيها او ماكشي بك، عليه يا رسول انا bac plus deux غني فيها او ماكشي بك. ثم حاجات نوفل بصراحة ما تتعداش. donc الجيل هذا الكل تحب تعمل له شكسبير؟ اللي عشنا هذا الكل بعد تقول لي مسرحية شكسبير؟ تتي عني، عليه تتي عني؟ كخه بالله، ايش معناتها كخه الساعة؟ كخه يا مدام grave راهو، والله ايش معناتها كخه؟ خبره تبارك الله، هذيا الخبرة تتكلم بالحق راهو عليس. انا تعرف علاش فرحان بالبرنامج هذا؟ لانه البرنامج هذا تورثته اجيال، معناتها تبارك الله المدام بنتها جابت بنيه وبنتها الاخرى جابت بنيه، معناتها vraiment ثم خمسة قرون.